يا جمالك يا ست الكل. لو نفسك تعملي بلح الشام في البيت أحلى من المحلات، مقرمش من بره خفيف ومهوي من جوه ويتشرب الشربات صح من غير ما يعجن ولا يطرى، يبقى ركزي معايا في كل خطوة، لأن نجاح بلح الشام مش في المكونات بس، ده في التكات الصغيرة اللي بتفرق جدا. أول خطوة الشربات. في حلة نحط 2 كوب سكر زائد 1 كوب مية، من غير ما نقلب خالص. بعد ما نحطهم على النار نولع نار متوسطة ونسيبه لحد ما يغلي لوحده. أول ما يبدأ يغلي نضيف 3 شرايح ليمون، نوطي النار خالص ونسيبه 7 دقايق بالظبط. بعد 7 دقايق نطفي النار، ولو حابة ضيفي رشة فانيليا وهو سخن. نسيبه يبرد خالص على جنب. تاني خطوة تجهيز العجينة. في حلة تانية نحط 2 كوب مية، نص كوب زيت، 3 ملاعق كبيرة سكر، ربع ملعقة صغيرة ملح. نقلبهم كويس لحد ما السكر والملح يختفوا. نحط الحلة على نار متوسطة. أول ما الخليط يسخن ونلاقيه بدأ يطلع بخار خفيف، نضيف 2 كوب دقيق منخول ونص كوب نشا، ونبدأ نقلب بسرعة وباستمرار. هتلاحظي إن الخليط بيتقل وبيبدأ يتجمع. نفضل نقلب حوالي 4 دقايق على النار لحد ما العجينة تبقى كتلة واحدة ناعمة وتفك من جوانب الحلة. السر هنا إننا نستحمل التقليب شوية علشان العجينة تتشوح كويس، وده اللي بيديها الفراغات الحلوة بعد القلي. نشيلها من على النار، ولازم تبرد تماماً قبل إضافة البيض. بعد ما العجينة تبرد خالص نبدأ نضيف البيض واحدة واحدة. نضيف أول بيضة زائد ربع ملعقة صغيرة فانيليا، ونعجن كويس جداً لحد ما تختفي تماماً. هتحسي الأول إن العجينة مفككة، ده طبيعي، كملي عجن وهترجع ناعمة تاني. نكرر نفس الخطوة مع البيضة التانية، وبعدين التالتة، وبعدين الرابعة. كل مرة لازم البيضة تختفي تماماً قبل ما نضيف اللي بعدها. بعد ما نضيف ال4 بيضات نعجن كمان 3 دقايق علشان العجينة تبقى ناعمة ولماعة وقوامها تقيل كريمي. اختبار مهم، لو خدتي جزء منها ووقع ببطء من المعلقة يبقى كده القوام مظبوط. التشكيل والقلي. نحط جزء من العجينة في كيس حلواني، نحضر طاسة عميقة ونحط فيها زيت بارد أو دافي خفيف. مهم جدا نبدأ والزيت مش سخن قوي. نضغط من الكيس ونقص بالمقص المدهون زيت قطع متساوية مباشرة في الزيت. ما نقلبش فيهم أول دقيقتين، نسيبهم يثبتوا الأول. لما الزيت يبدأ يسخن ويغلي حواليهم نبدأ نقلب بحركة دائرية علشان اللون يبقى موحد. نفضل نقلب على نار هادية مائلة للهادي لحد ما ياخدوا لون ذهبي جميل. السر في النار الهادية إنهم يستووا من جوه وما يحمروش بسرعة من بره بس. لما يوصلوا للون الذهبي الغامق شوية نطلعهم على مصفى. التشريب. الشربات لازم يكون بارد والحلو لسه طالع سخن. نشيل شرايح الليمون من الشربات، ننزل الحلو في الشربات حوالي 30 ثانية بس. نقلبهم مرة علشان يتشربوا من كل الاتجاهات. نطلعهم ونسيبهم يصفوا شوية. لو حابة رشة شربات خفيفة على الوش مفيش مانع، ونزين برشة فستق مجروش. وبكده تبقى الحلوى جاهزة، مقرمشة من بره خفيفة من جوه وشربتها مظبوط مش معجنة. جربيها وقوليلي النتيجة. ولو عجبك الشرح بالتفصيل والتكات الصغيرة اللي بتفرق جدا، ما تنسيش الاشتراك وتفعيل الجرس علشان توصلك كل وصفة ناجحة من أول مرة. كان معاكم تيسير أبو دهب.